السلام عليكم بنات، جيسبر يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوا بالقناه تفعلوا الجرس لكم جديد ديالي. كما قرأتوا في العنوان طريقه الجبن للدهن او الفرماج للدهن، انا جي فيها 100%. خليكم مع المكونات والطريقه ديال التحضير. كما كتشوفوا عندي هنايا 5 ديال الكيسان ديال النيدو ديال العنبه. ممكن تستعملوا اي حليب متواجد عندكم. وهذا خل ابيض، ممكن تستعملوا خل اصفر او الحامض. وهنا اطرونس ديال الماء. كما كتلاحظوا معايا خلطنا النيدو والماء مزيان. ممكن تستعملوا من اطرونس حتى 2 اطرو، لان استعملنا كونتيتي اللي هي كبيره اولا كميه اللي هي كبيره. غنشعلوا على نار متوسطه كما تلاحظوا معايا. بعد ما يسخن ونرجع لكم. بالنسبه لنا راه ما كيغليش، ولكن بحال غير ما غليه ونرجع لكم. كما كتلاحظوا معايا بعد ما سخن لينا الحليب مزيان غنضيفوا 6 ديال المعالق. 1 2 3 4 6. لانه كل سطر كنضيفوا معلقه ونص. كما كتلاحظوا راه دايره النار متوسطه، يعني ما مجهداش. غنبقاو نحركو حتى كيعزل لينا ديك الفرماج. غنحركو غير شويه ماشي بزاف. كما كتلاحظوا معايا هو كيعزل لينا الفرماج. كنبقاو نعزلو بهاد الطريقه. كما كتلاحظوا راه عزل الفرماج. غنبقاو نحركو غير شي شويه. غنستمروا في التحريك ونرجع ليه. كما كتلاحظوا صافي راه عزلنا الفرماج ديالنا. غنشدوه غنصفيه بهذه الطريقه، غنضيفوه في الصفايه. غنستمروا بهذه الطريقه حتى نصفوا كلشي ونرجع لكم. معايا راه صفيتو. بعد ما صفيتو درتو في المولينكس. ممكن تستعملوا في الباطور. بالنسبه للباطور الا كنتو غتستعملوا في الباطور ما تضيفوش عليه الماء اللي يعزل لينا الفرماج ديالنا. غنضيف عليه واحد المعلقه صغيره ديال الملح على حسب الذوق ديالكم. وغنضيف عليه الماء، غير شويه د الماء الا خصنا نزيدو. وغنطحنوه. كما كتلاحظوا معايا هذا هو الشكل اللي هبطنا منه من مونينكس ديالنا الفرماج ديالنا. ما كتلاحظوا راه ثقيل. وهادو هما المنسمات ديالنا. خليني نعرفكم عليهم. هنا عندي معلقه تقريبا كبيره اولا نص معلقه على حسب الرغبات الملح. وهنا عندي 4 ديال الفرماج مثلث. وهنا عندي اوراق سيدنا موسى طحنتهم على يديا. وهنا عندي الزعتر. وهنا عندي الازير. وهنا عندي درس ديال التونه حكيتو. خليكم مع الطريقه ديال التحضير. هانتوما كتلاحظوا معايا غندير شويه ديال الملح على حسب الرغبه. معلقه قلت لكم. وهذا الاوراق سيدنا موسى غندير شويه منه. تقريبا معلقه كبيره. ممكن تستعملوا على حسب الرغبه ديالكم. ندير الفرماج ديالي اللي هما 4 ديال المثلثات. درس ديال الثومه. الازير اللي هو غير شي شويه. وبالنسبه للزعتر غنوريكم الطريقه اللي غنديروا على يديا بلا ما تحمروه. صافي غنستمروا بحال هكا شي شويه. بالنسبه للزعتر ما كيبانش كيجي رائع. دابا غنخلطوا المزيج ديالنا اولا الخليط ديالنا. غنستمروا في الحرك
اولا الخلط. بالنسبه للفرماج ديالنا غنجي 100% من اول الاستعمال وكيجي رائع. صافي غنستمروا في الخلط بهذه الطريقه. بعد ما نخلطوا مزيان ونرجع لكم. كما كتلاحظوا هو الشكل ديالنا، راه خلطنا مزيان الفرماج ديالنا. غنضعوه في واحد الاناء، ممكن تستعملوا على حسب الاناء اللي متواجد عندكم، وخاصو ضروري يكون عنده مثلا غطيه او غلاقه باش تحافظوا على الجوده ديالو. دابا غنضيفوه في واحد الاناء بهذه الطريقه. بعد ما نهبطو كامل نرجع لكم. كما كتلاحظوا هو الفرماج ديالنا كيجي رائع. درناه في الطاسه ديالنا، كتحتفظوا به مده من 4 ساعات حتى نص ساعه في الثلاجه. من الاحسن تكون طاسه اللي تكون مغلقه بالغلاقه ديالها باش تحافظ على الجوده ديالها. وخليكم مع الشكل النهائي. كما كتلاحظوا معايا هذا هو الشكل النهائي. قررت نجربوا لكم في خبز، ممكن ديروا في لاطوس، ممكن ديروا في اي حاجه. نتوما كما كتلاحظوا معايا وبالنتيجه رائع، لا في لوغو يعني لا في المذاق لا في الشكل، يجي رائع. وكنتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوا بالقناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كما كتلاحظوا هذا هو الشكل النهائي ديالو. بالنسبه لكم قلت لكم الحليب راه يمكن لكم تستعملوا اي نوع الحليب متواجد عندكم، والملح على حسب الذوق، وممكن تخليوه ناتوريل يعني طبيعي. ممكن تنسموه بهذا الشكل.